الله معكم أحبائي. منذ بداية الحرب الروسية الأوكرانية أصبحت الطائرات المسيرة أو الدرونز أحد أبرز الأسلحة في ساحة المعركة، وبسبب النجاح في استخدامها في حرب أوكرانيا بدأ كثيرون يعتقدون أن الدبابات والسفن والطائرات التقليدية أصبحت من الماضي، وأن المستقبل أصبح للدرونز فقط. لكن هل هذا صحيح؟ دعونا نبدأ مباشرة بفهم الأمر. لماذا أصبحت الدرونز مشهورة؟ حققت أوكرانيا كما يعتبر البعض نجاحات كبيرة باستخدام الطائرات المسيرة، فقد تمكنت من استهداف سفن روسية وضرب مصافي نفط ومهاجمة قواعد عسكرية وحتى أهداف داخل الأراضي الروسية وعلى مسافات بعيدة جدا. وكذلك الأمر كان الروس أيضا قد استخدموا الدرونات لاستهداف محطات الطاقة، لاستهداف القوات الأوكرانية وغيرها من السفن والموانئ وأهداف كثيرة. الميزة الأكبر لهذه الطائرات أنها رخيصة مقارنة بالصواريخ، ويمكن إنتاجها بأعداد كبيرة، كما أن خسارتها لا تعني فقدان طيار أو جنود. لهذا أصبحت الدرون سلاحا فعالا يسبب الخسائر للطرفين، وفي نفس الوقت يوفر كلفة عليهما. لكن السؤال الأهم، هل يمكن الفوز بالحرب وحدها فقط باستخدام الدرونز؟ الإجابة ببساطة لا. الدرونز قادرة على إزعاج الطرف الآخر وإلحاق خسائر به، لكنها لا تستطيع السيطرة على المدن أو حماية طرق التجارة أو السيطرة على البحار. خذوا البحر الأسود كمثال. نجحت أوكرانيا في إجبار الأسطول الروسي على الابتعاد عن أجزاء كبيرة من البحر، ولاحقا القوات الروسية ضغطت على الموانئ الأوكرانية بعد سلسلة العمليات الأوكرانية. ولاحقا بدأ الروس بشن هجمات باتجاه موانئ إزماعيل، أوديسا، تشورنومورسك، يوجني، وباتجاه موانئ ميكولايف، وبالتالي ضغط كبير كان على الموانئ مقابل الموانئ. لكنها لم تستطع السيطرة على البحر بالكامل، لأنه ليس هناك أسطول بحري خاصة لدى الأوكران قوي ليتحرك داخل البحر، فيما الروس موجودون في البحر في جهة أخرى. وبالتالي هي يمكن قول قيدت عمل السفن، ولكنها لم تسيطر على البحر بشكل كامل. وفيما يتعلق بالمعارك البرية، تخيلوا أن جيشا يحاول الدفاع عن بلاده باستخدام الدرون فقط. يمكنه الضغط على الدبابات والآليات، لكن في النهاية سيحتاج إلى جنود ودبابات ومدفعية للسيطرة على الأرض. فالسيطرة على المدن والقرى لا تتم بالطائرات المسيرة وحدها. إلا أنه في بعض الأحيان، إن كنتم تذكرون حين كنت أستعرض الفيديوهات، قلت لكم أحيانا هناك مناطق رمادية لم يستطع طرف آخر دخولها، فقط لأن الطرف المقابل يستخدم الدرونات ويمنعه من تحقيق ذلك. ولكن هذا لم يؤدي إلى سيطرة الوحدات التي تستخدم الدرونات على الأرض، وبالتالي هي منعت ولكن نفسها لم تسيطر. وفيما يتعلق بموضوع الدرونات، روسيا تعتمد بشكل كبير عليها، بخاصة يمكن قوة تطور أيضا وسائل لإسقاط الدرون الأوكرانية والتشويش عليها. وهذا يثبت قاعدة مهمة في الحروب: كل سلاح جديد يظهر بعده سلاح مضاد له. وفيما يتعلق ما هو السلاح الذي قد يواجه الدرونز مستقبلا، هناك تقنيات يجري تطويرها بسرعة، مثل أسلحة الليزر، الأسلحة الموجات الكهرومغناطيسية عالية الطاقة، وأنظمة التشويش الإلكتروني. هذه الأسلحة قد تصبح أكثر فعالية في إسقاط أسراب الدرونز خلال السنوات القادمة، لكن حتى اللحظة لا يمكن لأحد أن يضمن أو يتحدث عن نتائج بشكل فعلي. وحتى أوكرانيا نفسها منقسمة، فداخل أوكرانيا كان هناك خلاف واضح. وزير الدفاع السابق ميخائيل فيدروف كان يدفع نحو الاعتماد الكبير على الطائرات المسيرة. في المقابل كان سيرسكي يؤمن بأن الحرب لا تزال تحتاج إلى القوات التقليدية والدبابات والمدفعية. وهذا الخلاف يعكس سؤالا مهما: هل نبني جيوش حول الدرونز فقط، أم نجعلها جزءا من منظومة عسكرية متكاملة؟ هذا سؤال هام. يمكن قول أي جيش الآن يحاول تطوير نفسه، يحاول تطوير أموره، عليه أن يسأل نفسه هذا السؤال. وفيما يتعلق بالناتو، دول الناتو لا ترى أن الدرونز بديل عن الجيوش التقليدية، بل تعتبرها عنصرا إضافيا ضمن منظومة تضم الطائرات والسفن والدبابات والدفاع الجوي وغيرها من الأمور. فالهدف هو دمج جميع هذه القدرات معا، وليس استبدال إحداها بالأخرى. في الخلاصة، الطائرات المسيرة غيرت شكل الحرب بالفعل، وأثبتت أنها سلاح فعال ورخيص ويصعب تجاهله، لكنها ليست السلاح السحري
الذي يلغي أهمية السفن أو الدبابات أو الطائرات المقاتلة. الحروب الحديثة تعتمد على تكامل جميع الأسلحة وليس على نوع واحد فقط. وأي دولة تعتقد أن الدرونز وحدها تكفي للدفاع عن نفسها قد تكتشف في المستقبل أن أهملة عناصر لا غنى عنها لتحقيق أي نصر. أحبائي، ما رأيكم أنتم؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.